انا بس عايز اعرف ده مين؟ ده مين؟ ده مين؟ ردوا عليا، ده مين عشان ما اطلعش ده مين؟ انت مين يالا؟ قول لي انت مين؟ انا مش عارف انت مين. انت لو تقول لي مين انا هعرفك مين ابوك ومين امك وانت من فين. ده ليه؟ ابن مين؟ مواليد فين؟ ليه؟ ليه ده بقى حارس مرمى نادي الزمالك اللي انا بشجعه؟ سبت الدنيا كلها وشجعته. ليه بقى ده حارس مرمى نادية؟ ده حارس اسمه محمد صبحي. كان ممكن يبقى اسمه احمد علي، كان ممكن يبقى اسمه ابراهيم زكي. ليه محمد صبحي؟ ليه؟ ده حارس ايده مقطعه، يعني ده لما بيطير بيطير باكتفاته كده كده. بس ازاي؟ فين؟ ليه؟ ليه بقى دي اللي هتجنني اكتر؟ ليه؟ ليه ده عن كل مصر؟ ليه ده عن كل اي انسان خلقه ربنا واقف حارس لناديه؟ انا ما اعرفوش، انا متبرئ منه، انا متبرئ منه، ما اعرفوش. انا بقول لك اهو، انتوا بقى عارفينه؟ راضيين؟